السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم اخوتي تنجيب لكم قنينطات غزالين ورائعين اخوتي، واللي درتها في داري غنبقى نحطها معكم ان شاء الله. تيجيو فنان ومقروشين اخوتي، ولايكات وكومونتيرات ما تنساونيش بيهم. دابا نمشيو ان شاء الله للمقادير. عندي زيت البلدية حطيتها، حطيت 4 البصلات حطيتهم يتشحروا ان شاء الله اخوتي، وعندي واحد الفليفله مازال. ونتمنى من الله اخوتي هذا الشيء ينال الاعجاب، وقبلوا عليا اخوتي وقبلوا الشرح ديالي، ونتمنى من الله يكون في المستوى. صافي اخوتي، ما تندير بعد المرات تندير اقتصاد، تنبغي نختصر. صافي هانتوما هي بعد ما تشحرت هذيك البصله وهذيك الفليفله. صافي دابا نزيد العطريه ان شاء الله اخوتي باذن الله وباذن الرحمن. صافي هانتوما عندي الخرقوم، عندي معلقه ونص ديال التحميره، عندي شوية ديال البزار، عندي نص معلقه ديال السكينجبير، شوية العطريه ديال الحوت. صافي اخوتي هذه هي العطريه اللي عندي، ومازال ان شاء الله غنزيد الربيع، ونتمنى من الله اخوتي هادشي يعجبكم. صافي الشعرية الصينية دابا انا غنسلقها، نتوما كنتو تشوفوا. ونتمنى من الله اخوتي هادشي ينال الاعجاب، وما تبخلوش عليا بالكومونتيرات ولايكات، وجزاكم الله كل خير اخوتي. صافي دابا انا طفيت البوطه، درت 4 الوحدة ديال الشعرية الصينية. صافي بعد ما حطيتها استقطرات من هذاك الماء نشفات. صافي دابا انا تنقطعها رقيقه. صافي ونحط عليها الحشوه ونبدا نعمر ان شاء الله. صافي دابا عندي ديك الحشوه، عندي زليفه ديال الزيتون، 3 الحكاك ديال كنت نقول لكم ديال دانا ديال الطون، وتتجي هاد الحشوه لذيذة وبنينه، تيجيو هاد القنينطات غزالين. وغنزيد مازال ان شاء الله الفروماج، حتى الفروماج تيعطي المذاق ديالو. ايوا ضروري نخلطو بيدينا اخوتي، اللمسة ديال اليدين ضروري، ما تعرفش نخلط نزيد دابا نزيد شوية الفروماج، غنزيد crème fraîche، ها شوية crème fraîche ما درتش بزاف، شعرية صينية. صافي وغنخلط كلشي. صافي دابا انا خليت الحشوه على جنب ان شاء الله. دابا نتوما عندي كيلو ديال الطحين، غندير فيه الخل والملحه، وانا كلشي نشاركو معكم اخوتي، وكلشي واضح وباين. نتوما درت 2 معالق ديال الخل، غندير الملحة. صافي وغنحط كلشي يتعجن ان شاء الله. ثلاثة كيسان ديال الماء، وعلى حساب العجينة لا تعجنات لكم راه نتوما ما تتزيدوش، شفتوا العجينة باقا ماشي هي هذيك تزيدوها الماء. صافي اخوتي بعد ما خليتها طلقات، صافي انا بديت الرغف اخوتي. وانت ندير فيديو قصير، بعد المرة تنقتصد باش ما نطولش عليكم ويجي الفيديو طويل، وكل مرة اخوتي وعلى حساب. صافي العجينة خليتها تا طلقات مزيان، نتوما تشوفوا العجينة كي دايرة، كي ترغفها راه مطلوقه وزوينه صافي ديك الطريقة اللي تندير انا تندير على الزيت، ما تندير لا زبدة لا والو، تندير على الزيت البلدية. صافي نتوما كتشوفوا تنطلق فحال هكاك، تنقطع. صافي تندير الحشوه تنبدا نعمر قنينطات ديالي. صافي بعد ما ساليتهم صافي دابا غنعمر في الطاوه وعندانهم وغندخلهم يطيبوا. صافي نتوما درت شوية ديال الزيت وغندير التحميره شوية وغنخلط وغندهن بيهم وغندخلهم يطيبوا، وغنولي ان شاء الله نعاود ندهنهم باش يعطيوني داك اللون اللي بغيت انايا وتعجبني يكونوا مذهبين وزوينين. صافي اخوتي القنيطات ديالنا بعد ما وجدوا، ونتمنى من الله هادشي ينال الاعجاب، وما تبخلوش عليا بالكومونتيرات ولايكات اخوتي، وجزاكم الله كل خير. وانا تنشكر الناس اللي تيدخلوا عندي وتيتابوناو معايا وتيتعاونوا معايا، وغنقول لكم بسلامه، والفيديو اللي جاي نلقاكم على خير.